حبيبي بتبص لي كده ليه؟ ايه انا شفت الكلام ده فين قبل كده؟ يا حبيبي الحركه دي ما تفكركش في حاجه؟ الحركه دي لا اكيد مش اللي في بالي خالص. انت ممثله تلفزيون؟ تلفزيون كده بقى ايه؟ انت بتخرف معايا وانا كده ايه هزعلك. زعليني؟ لا مفيش منه الكلام ده هنا. انا اسكندراني وقلبي حديد ومن الحضره الجديده بالتحديد. الحضره الجديده؟ لا ده انت كده تكره من اجل عيون العربي تناي. عربي تناي؟